يقولوا هذه نظرية مقياس محمد تاع التليفونات. اي واحد حيدو زلز بيدو دار مدرا انما فرفش 10 يا روانات. حبيت نقول لكم حاجة، اعطيكم نظرية يقولوا محمد رغيس، هذه نظرية محمد رغيس، تقبلها ما تقبلهاش. وحبيت نقول لا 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 صريح العبارة بالدرجة تاعنا الجزائرية، هذه نظرية خويا راهي سهلة خلاص، ندخل لك في السياسة نكبرها لك نصغرها لك لا والو. يا خرا شنو هذا؟ نعطيك انا exemple، انا هاو التليفون دوك قاعد ندير بيه فيديو، نهز التليفون، انتوما قداش نقولوا معايا 50 جزائري، احنا في غرفة كبيرة، نديكم كل التليفونات تاعكم. دار هذيك الماكيده الكحله ودار هذيك ستيلو وسنيفي، وعلى حساب مناخرو راه ضارب واحد 6 غرامات ولا 7. اعطيني طريقه كيفاش تهزوا لي التليفونات وتردوهم بلاش ما تضربوني، اعطيني طريقه اللي تحطوا حاطين رواحكم ادمغه ومخاخ، اعطيني الطريقة خويا تهز من عندي التليفونات بلا ما توشيني وبلا ما تعيب لي. هذا نعطيكم exemple صغير، هذه نظرية رغيس محمد، يقولوا هذه نظرية رغيس محمد تاع التليفونات. انا نقول كيف ترد التليفونات بنظرية رغيس محمد، انك تخدم تليفون كيما اللي داهولك، باش ننجحوا في الجزائر لازم نخدموا، لازم مشي حتى ما نهزوا نشريو تليفونات من برا وندخلوهم من الجزائر. وحنا واش استفدنا؟ حنا اهدر اهدر اهدر. بكرة تندم يا جميل.